سلام سلام. اليوم في لو شابيتر دو ريسيت سامبليفيكاز بغيت نقترح عليكم لا تارت سيترون مورانغي واللي فيها اون بارتيكولاريتي اليوم في النيفو ديال لا بريباراسيون ديال لا بات. حيت جينيرالمون هذا هو البروبليم اللي كيكون عندنا في هذا النوع ديال لي تارت. حيت غالبا الا ما كتكون يعني ما طيباش بزاف كنحيدوها قبل الفطور خافونا نحرقوها، او كتكون طيبه فايته القياس وكتكون بلوكي يعني قاصحه بزاف. وهذا من طبيعه الحال عنده التفسير ديالو، يعني الا ما كنكونوا كنخدموا بواحد البرودوي ماشي اديكوات، يعني سورتو لا فارين كنخدموا بشي فارين اللي فيها لا فورس كثيره، او مثلا لا تكنيك اللي كنخدموا بها يعني ما كنكونترولوهاش مزيان. لا ميثود ديال اليوم يعني سامبل بزاف لدرجه انها كتبان يعني بريسك بانال. سي ان جو دونفون، ولكن يعني لا فورس ديال لاباط يعني سي انكرويابل. ما نطولش عليكم بزاف، نخليكم مع المقادير وطريقه التحضير. اوكي. دوز ان بروميير طون كما كنشوفوا عندي هنايا المقادير اللي غادي نحتاج في لا بريباراسيون ديال لاباط دو باز ديالي. عندي هنايا فرينه، عندي هنايا واحد سيترون بيو بوغ زيستي، غادي نستعملو غير القشره ديالها. عندي هنايا اون بودر داموند، سي فاكولتاتيف، نقدروا نديروها نقدروا ما نديروهاش. سكر، زبده تكون بارده بزاف، وشويه ديال الملحه بوغ فيكسي لو، سي تو. ودابا ندوزو لطريقه التحضير. وبعد ما تعرفنا على المقادير ندوزو لطريقه التحضير. تشاو. بالنسبه للصابلاج ديالنا، انا ديجا صوبتو، ولكن الفيديو فاش كنت كنفيريفي ما لقيتوش، يعني ما عرفتش شنو وقع، واش مسحتو بلا ما رد البال او تو سامبلومون ما كنتش كنصور. مي بون انا غادي نعاودو باش نشوفو الديمونستراسيون. انا درت هنايا واحد لا كونتيتي قل من لا كونتيتي اللي كانت عندنا قبل، ولكن يعني لا بروسيدور ما كتبدلش. كما قلنا واحد لا بارتي ديال الفرينه تقدر تكون اي كونتيتي كما بغات تكون، لا موتي ديال لا ماتيا غاز الزبده، والربع ديال السكر. كنسمو بسميتو بكيلكو رابيور ديال الحامض وشويش ديال الملحه باش كنفيكسيو له. اوكي غادي نبداو. يعني كنرابيو شي شويش ديال القشطه ديال الحامض، سا سي بور لو بارفان. اوكي هاد الكونتيتي تيبان ليا باينه. واحد شويش ديال الملحه بوغ فيكسي له. ودابا غادي نبداو. كيف ما قلنا الزبده تكون بارده باش كنبداو كنمالاكسيو هكا بطرف ديال الصباع، يعني كنغوبيو هذيك لا فارين وداك لي زاموند، يعني كلهم بزله، ومن الاحسن تكون بارده باش توصل لا ماتيغ غاس لجميع لي غرام. صافي بطرف ديال الصباع ما كان حيت سي ان سابلاج ما غاديش نعلنوه. يعني في هاد الوقيته هادي مثلا نكون زدنا مثلا بيضه وجمعناها، غادي تولي عندنا اون باد بغيزو مثلا. صافي في هاد النيفو هذا كنبداو كنحربلو بصبعنا هكا كومسا. اللي كيصوب سكسو راه كيعرف هاد القضيه هادي مثلا. حيت كونتيتي صغيره هي بالريوس ديال الصباع، يعني كنلاحظوا بانه لي غران ديال لا فيكول كلهم اونغوبي بلا ماتيغ غاز. وكنزلقاو باش كنعرفوا مثلا هاد لاباط بينا واجده. الوقيته فاش تيبان لينا كلشي تانتيغرا كنقط واحد الشويش وكنمالاكسيو هكا، يعني كتفورمي لينا واحد لاباط. هذا هو النيفو فاش غادي نزقاو. شتو صافي سي بون. وبالنسبه للسكر يمكن لكم تزيدوا الا بغيتو ولا شي حاجه، ولكن يعني لو ستوندار ديال لو سابلاج سي سا، يعني اون بارتي ديال لا فيكول او السك، لا مواتي ديال لا ماتيغ غراس الزبده في هاد الحاله، والربع ديال السكر كتجي بيان اكيليبري. صافي.
هذا هو الصباج ديالي. اوكي. كيف ما قلنا غادي ندوزو باش نفونسيو المول ديالنا بلاطات. كما كنشوفوا انا عندي هنايا دو مول. عندي هذا الاولاني يعني سبيسيال بور طاغت كيتمونطا وكلشي، وعندي هذا اللي هو ستوندار اللي عندنا بريسك كاملين في الطيور، وكنستعملوه جينيرالمون في لا كونفيكسيون ديال لي كيك ولا لي جينواز. بالنسبه لي انا غادي ندرسي في هذا اولا باش نكونوا كلنا بحال بحال، وثانيا بالنسبه لي مثلا في هذا المول هذا اللي سبيسيال بور طاغت، الوقيته فاش كندرسو فيه اون بات بغيزي ولا فونسي ولا سكري ولا سكو فو فولي، دائما كيكون مثلا ريغولي في هاد لي بور وتيكون بارفيت، يعني ما كاينش شي مشكل. انا ما كنقلبش على هاد لا بيرفيكسيون، كنقلب على لو كوتي يعني مانيوال. حيت في هاد المول هذا مثلا الوقيته فاش غادي ندريسي لاباط ديالي، بالنسبه لهاد المول كيقولنا في لي بور تكون ريغولي و بارفي. هنايا ما غاديش تكون عندنا واحد لا بيرفيكسيون، غادي تكون واحد لابارتي طالعه وواحد لابارتي هابطه و اكسيتيرا. وهذاك هو لو شارم اللي كنقلب عليه انايا في هاد لاطاغت هادي، حيت كتبان بانه لاطاغت مصاوبه باليد مانيوال 100%. ومن بعد غادي تشوفوا راه النتيجه سي بارفي يعني. هاد لاباط هادي واخا كتبان هكا تقريبا بحال الا تنديرو اللعب ديال الدراري الصغار، ولكن انت تاخذ واحد لا فورس انكرويابل الوقيته فاش كدوز من الفران. صافي غادي ندوزو دابا باش ندريسيو. بطبيعه الحال غادي ناخذ واحد شويه ديال الصابلاج ديالي كومسا كومسا، وغادي ندوزو لي بور كومسا بحال هكا، وغادي نقبض بجوج اليدين وغادي نسرح التين دون سول فوا كومسا. هانتوما شتو، وما كنضغطش بزاف يعني باش نتفاهموا. بحال مثلا ناخذوا لا فورس ديال الام بي بي الوقيته فاش كيقبض لك يديك ولا كيسلم عليك ولا شي حاجه. هذيك لا فورس اللي ابليكي باش يسلم عليك ولا يتوشيك، هذيك هي لا فورس اللي كنقلبوا عليها. ما كنقلبوش على اننا مثلا نضغطوا بهذه الطريقه هذه، نو. حيت لي تروك اللي كاين في هذه القضيه هذه هو اننا كنأكتيفيو الجلوتين وكتقصح لينا لاباط. داكشي علاش جينيرالمون البروبليم ديال لي بات ديال لي طاغت كيكونوا غير ما طايبينش ولا قاصحين، حيت كنأكتيفيو بزاف الجلوتين. علاش؟ حيت ما كنخدموش بواحد البرودوي اللي هو سبيسيال بوغ طاغت، حيت لي فارين ديال لي طاغت معروفين، ولكن بواحد لا فارين يعني كومان لجميع الاستعمالات نقدروا نخدموا بها. صافي وغادي نكمل باش ما نطولش. صافي وكندوز هكا، هانتوما كتشوفوا راه دغيا كنسالي بلا ما نقلب لا على الرولو ولا على حتى شي حاجه. و اون بليس الا غطيتو البل ما فيهاش البيض، يعني اون بروتيين دو موان. صافي كومسا يعني ب 3 4 جيست صافي حنا سالينا لاباط ديالنا. هانتوما شفتوا، وكنقبطوا هاد الصابلاج هذا كنديروه في الوسط، يعني بحال بغينا نديرو واحد لافاز ديال تشيز كيك ولا شي حاجه بحال هكا. بطبيعه الحال ما غاديش نديرها طالعه بزاف، غادي بليز او موان غادي ندير الغوسور ديال فاش نابيسي اون طارت. ولا ميم شوز الوقيته فاش كنليغاليزي هذاك لو فون، لا ميم شوز لا ميم فورس ديال ان بيبي مثلا ديال 2 زون 3 زون. الوقيته فاش كيسلم عليك كتكون لا فورس ديالتو في هذا الشكل هكا سيتو. شتي ابين كنضغطو عليها يعني ابين، وهي في الفران كتكمل الخدمه ديالها. صافي نجي لهاد الملقا هذا، هاد الكونيكسيون ديال لي بوغ مع لا باز، وكندوز عليها صغير شويش. صافي صافي كما شفتو هي صافي ساكنه. جانسيست بيان ما غاديش نضغطو، غير كنليغاليزي سيتو. هانتوما كما شفتو، شتا هذاك داك لو كوتي امبارفي
كيعطي واحد لو شارم وكيعطي واحد لا سونساسيون بانه لا طاخت صوبناها مانيوال 100%. صافي دابا هي سون زونطون غادي ندوزوها للفران 180 درجه ديما ربع ساعه دوز ان بروميي طون، حيت غادي نعاودو نطيبوها. دائما لي بات ديال لي بات بغيزي ولا فونسي ولا هاد النوع هذا دائما كنديرو لهم لا كويسون ا دو طون. كنديرو بروميي كويسون 15 مينوت ولا دوزيام 20 مينوت، غادي ندوزوه ديريكتومون في الفران كيما قلنا 15 دقيقه ونعاودو نرجعو. اوكي، ودابا غادي ندوزو للمقادير اللي غادي نحتاجو في لا كونفيكسيون ديال لا كريم او سيترون ديالنا. غادي نحتاجو السكر، بيض، لو جي دو سيترون ديال 4 الحبات بريسك، يعني ان كاب بلوز او موان. وعندي هنايا واحد شويه ديال لافيكول، تقدر تكون فرينه تقدر تكون مايزينا، يعني سي تافو دو. ومن طبيعه الحال عصاره باش نعصروا الحمض ديالنا. بالنسبه للمقادير سي ستوندار. بالنسبه للسكر دائما 200 غرام، 3 البيضات، 4 ديال السيترون بلوز او موان باش كيعطيونا ان كاب كما قلنا. بعد خطرات الحامض الا كان مثلا ناشف ما فيهش لو جي ولا شي حاجه نزيدو وحده مويه ماشي مشكل. ولا فيكول يعني معلقه ديال الصوبا، تقريبا كنهضروا على 25 غرام ديال لا فيكول. كما قلنا تقدر تكون فرينه ولا تكون مايزينا، سي تو. نعاود 200 غرام، 3 البيضات، 4 الحامضات، 25 غرام ديال لا فيكول. ودابا ندوزو لطريقه التحضير. اوكي، ودابا غادي ندوزو لا كونفيكسيون ديال لا كريم. سي فاسيل. نحطو البيض ديالنا هو الاول، غادي نضيفوه الباتور ديالنا، نزيدو عليه السكر. الا بقيتو عاقلين هي 200 غرام ديال السكر. جوج سيترون ديال 4 سيترونات، يعني ان كاب، يعني زلافه كما كنقولوا. وما نعصروش دافونس لو جو. اون جينيرال كاع لي جو ما كنتعصروش دافونس الا بغينا نستعملهم في شي بريباراسيون بحال هكا. دائما كنخليهم يعني دقيقه ولا جوج يتسناو في اليغ ليبر. ما عمرنا نخليو لي جو يتكونفيكسيونو دافونس ونخليوهم، حيت كيفقدوا جميع لي بروبريتي اللي فيهم. و 25 غرام ديال لا فيكول. في هذه الحاله غادي نستعمل لا فارين، ولكن كما قلت قبيله تقدر تكون فيكول ديال مايز، يعني مايزينا. صافي هادشي اللي ديجا نيكل. وصافي دابا يا سون زاتوندر غادي نميكسيو كلشي، يعني غادي نميكسيوه. وبطبيعه الحال انايا لو مول ديال لاباط ديالي هو كاين في الفران، بقات ليه تقريبا يعني شي 2-3 دقائق باش يخرج، يعني غادي تجي اكزاكتومون. غادي نطحن كلشي ونخرج لاباط ديالي سون زاتون. غادي نفرسها على في لو مول في لو سونتر ونعاود نرجعها 20 مينوت. اوكي صافي دابا هي دازت 15 مينوت. غادي نخرج لو مول ديالي من الفران اللي لاباط ديالها كويت دمي كويسون. صافي اي سون اتوندر غادي نديماري هذا واحد شويه باش يتعاود يتانتيغرا كلشي جديد. صافي وغادي نقرني لو مول ديالي بلا كريم. بتي تروك باش ندير هذاك الاسقاط اللي هو شاقولي صارت كدوس كاسين. كيفاش كندير هاد الميثود هادي باش ما يطيحش لا كريم، طيح بجميع البو ديالها وتهرس ليه لاباط. فوالا كما كنشوفو اكزاكت. وصافي ودابا هي غادي نعاودو نرجعوها لسميتو الفران ديريكت كما قلنا قبيله 20 مينوت دو بلوس. القيمه في الاولى كتبان جاريه بزاف، ولكن ابخي يعني
7 8 مينوت كتاخد لا كونسيستونس. بطبيعه الحال خصها تكمل لا بوستوريزاسيون، تكمل الطياب ديالها، حيت كما قلنا في هاد الابيض خضر خصو يتباستوريزي، يعني خصو يطيب كومبليتوم. صافي دابا غادي نتسناو 20 مينوت ومن بعد نشوفوا لا فينيسيون ديال الطاخ ديالنا. تشاو. اوكي، من بعد ما دازت اكزاكتومون 20 دقيقه كما اتفقنا عليها، غادي نخرجوا لا طاخ ديالنا من الفران. بطبيعه الحال غادي نطفي الفران هو الاول ونخرج لا طاخ. كما كنقولوا سي بيل بوال، لاسبي فينال هو هذا كما كنشوفوا هي برونزي مي جوست كيفو. صافي، وفي هذه الحاله هذه بطبيعه الحال كما كنقولوا هي غير نافير، ما يمكننا نديرو حتى شي حاجه لا طاخ ديالنا، خصنا نتسناو عليها حتى تبرد كومبليتوم في لا تمبيراتور امبيونت ديال الكوزينه، يعني واحد ساعتين ولا ساعتين ونص. عاد من بعد نشوف واش غادي نديرو ليها. اونتر بارونتيز يعني لا طاخ ديالها ديجا فيني، نقدروا نكونسوميوها هكا تيل كيل، يسوفي باش نسبودريو عليها واحد شويه ديال سكر غلاس وصافي ويلا كونسوم تيل كيل. وفي هذه الحاله هذه انا غادي نابليكي لها واحد لا مورانك ايطاليان باسكو سي ان كلاسيك، سي اوبسيونيل ولكن سي ان كلاسيك. اون مورانك ايطاليان غادي نشوفوا كيفاش، ولكن بطبيعه الحال خصنا نتسناو على لا طاخ ديالنا حتى تبرد كومبليتوم. هنايا كما كنشوفوا لو صابلاج لي شاتليا ستوكيتو في هاد الكاس، ولا تستوكيو في شي طابير ولا كون فولي. وبطبيعه الحال كيتستوكا مزيان لانه كما شفنا ما فيهش البيض، يعني فيه لا فيكول، فيه السكر وفيه لا ماتيغ غاز، وهاد لي تخوا زاليمون ما كيتكادوكاوش، يعني ما كيخسروش بسهوله. يعني يسوفي باش نستوكيوهم في شي بلاصه في الكوزينه كما بغات تكون. مثلا في لي زيتاجي ديالي انا غادي نبلاصي فيهم هذاك الكاس، وغادي نستعملو مثلا في شي غوسيت مثلا كرامبل ولا شي تارتوليت صغيره ولا شي حاجه بحال هكا. صافي دابا كما قلنا غادي نتسناو على لا طاخ ديالنا حتى تبرد كومبليتوم، ومن بعد نشوفوا المرحله الجايه ديال لا كونفيكسيون ديال لا مورانك ايطاليان ولا فينيسيون. بالنسبه لا كونفيكسيون ديال لا مورانك ايطاليان ديالنا غادي نحتاجو بيض تاع البيض، سكر، شويش ديال الماء، واحد لا بانسه سل. بالنسبه للمقادير دائما كاينه اون ريغل جينيرال بالنسبه للا مورانك، دائما كنديرو لو دوبل ديال البيض سكر، سيتادير انا عندي هنايا 4 ديال لي بلون دوف عبروا ليا 160 غرام بريسك، يعني لا كونتيتي ديال السكر خصها تكون لو دوبل سيتادير 320. وبالنسبه للماء دائما كنديرو الثلث ديال السكر، سيتادير 320 كنقسموها على 3 كتعطينا شي 106 ولا شي حاجه ولا 100 غرام يعني. وبالنسبه للملحه سي يمكن سي سيل سيتو ماشي شي حاجه. غنديروها دابا باش غادي نفيكسيو لو ونديستركتوريو لا ستركتور ديال البلون دوف، سيتو. دابا غادي ندوزو لا كونفيكسيون. اوكي، اول حاجه غادي نبداو بها هي غادي نديماريو السيرو ديالنا. كما كنشوفوا زدت الماء على السكر وغادي نديماريه فوق العافيه. بطبيعه الحال اللي كنقلب عليه انايا هو انه السيرو ديالي نطلعو ل 118 120 ماكسيموم، حيت هذه هي لا طومبيراتور ايديال باش يمكن نمونتي لي بلون دوف ديالي و ميم طون يكونوا باستوريزي، حيت بطبيعه الحال غادي نابليكيو فوق لا طاخ ديالنا ما طيب ما والو، يعني خصو يكون باستوريزي او موان. صافي. وبطبيعه الحال باش غادي نعرف 120 غادي نكون تنفيريفي افيك ان تيرمومتر. في الحاله اللي ما عنديش مثلا لو تيرمومتر كنرجع لا ميثود كلاسيك اللي هي الاساس. كندير هنايا مثلا في واحد الزلافه ولا في شي كاب بحال هكا ماء ديال الثلاجه يكون بارد بزاف، والوقيته فاش تيبانوا ليا مثلا الفقاعات كثار وداك الشيء يعني تريد هو بزاف كنترومبي هذوك الرجوج الصباع ديالي هاد 3 هكا في الماء بالزربه، وكناخذ واحد شويه من السيرو ديالي وكنعاود نردو بالزربه لا سميتو الماء بارد، وكنبدا كنلعب بهذاك السكر بين يديا. الوقيته فاش تيبانوا ليا بانه فورما دي بول، يعني دي بول كريستاليزي بحال مثلا المسكه الحره هذاك الشكل، صافي هذيك هي 120 درجه.
يعني الفو فيغ اتونسيون في هاد الحاله هادي، لا تمشيو تحرقوا ولا شي حاجه، غير ما تخافوش. يسوفي باش يكون الماء بارد. ولقيت فاش كندير صبعي هنايا من هنا لهنا خص يكون بالزربه، سيتو هادشي اللي كاين ماشي شي حاجه. غادي نغطي السيرو ديالي باش نسرب البروسي. وحاجه اخرى، ان بتي ديتاي اخر، الوقيته فاش كيوصل 104 110 كنبدا كنمونطي لي بلون دوف ديالي، كنطربهم واحد شويه باش تيوليو عندهم هذيك، باش نهرس هذيك لا ستركتور ديال البلون دوف. يوم ميم طو يكون عندي واحد لا سبوما، يعني واحد انجيكتي لا سميتو الهواء في وسط البلون دوف ديالي، باش بالوقيته فاش مني نزيد عليه السيرو سخون نلقاه ديجا عامر بالهواء وما يطيبش ليا البيض بالزربه. سيتو. اوكي. انا عندي هنايا الترمومتر ديالي كيقول بين عندي 118 119، يعني باش نشوفوا واحد ليكزومبل ديال ديك لي ميثود ديالي. صافي كنترومبي يديا مثلا في انا بوط باش يبدا يتسمع الصوت، كنفزق يديا، كناخد واحد شويه وكنعاود نرجع الماء بارد بالزربه. صافي ملي كنبقى كنلعب به داك السكر بين يديا وكيفورمي ليا واحد لابول هنايا بريسك بحال ترونسبارونت كوم سا كما كتشوفوا. صافي هذه هي الوقيته فاش غادي يطيب. صافي السكر ديالي طيب. فاش كنفيريفي بالترمومتر كنلقاه الي اكزاكت. طيب صافي في هاد الوقيته هادي غادي ندوز باش نمونطي لي بلون دوف ديالي سون ساتوند. اوكي كما كنشوفوا هنايا البلون دوف يعني راه طلعتو واحد شويه، حيت له هذيك لا ستركتور ديالتو، وهادي هي الوقيته فاش غادي نخوي عليه السيرو ديالي. نصبر غير واحد شويه. صافي سي بون، يعني سخون. غادي نديماري وغادي نبدا كنخوي ريتيلي كوم سا. بطبيعه الحال لا كيستيون كي سوبوز هي امتى خصني نسالي من التطراب، امتى خصني نزكا. تو سامبل، الغيسيبيون فاش كنمونطي لا ميرانغ ديالتي خصو يكون بارد كومبليتمون، يعني يرجع كي كان في الاول. اي تكنيكمون كنهضروا على 2 3 دوغري يعني في لا تمبيراتور. وحاجه اخرى يعني لا ميرانغ ديالتي كتبان لاسبي ديالها بريون إليس، وكتفورمي لينا سكون ابيل لو بيك دوازو كوم سا. صافي في الوقيته هادي كتكون يعني واجده. وواحد لا بتيت تكنيك، واحد لا بتيت استوس دو شيف، الوقيته فاش كيتمونطا كنزكيو الغوبو وكنتسناو واحد 10 15 سكوند وكنطلعو يعني الباتور او ماكسيموم كوم سا لمده 10 ديال الثواني. فوالا سي سكون ابل اون كويزين، يعني لو تيرم كيلونير هو سيغي لي بلون. هانتوما كي كتشوفوا لو بلون دوف ديالنا طالع مزيان ونفورمي لو بيك دوازو. صافي دابا هي سون اتوند غادي ندرسيها في واحد لابوش ادوي. لابوش ادوي يعني سي اوبسيونيل، الا عندك خدم بها سي ميو، سي بلو بروبر وكتعطي ريزولتا يعني امبيكابل. ولا ما عندكش لابوش ادوي سي با غاف، يعني ماشي سي با اوبليغاتوار.
وحاجه اخرى، واحد لا بتيت استوس بالنسبه للبلون دوف الا بغينا يطلع بزاف، حيت مثلا هاد لا كونتيتي هادي راه يعني كثيره، يعني ما غالبا اي واحد تقول له 4 ديال لي بلون دوف عطاوني كلشي هادشي هذا، يعني سي تافوار. دائما البيض كنخرجوه الا بغينا نخرجوه، الا بغينا البلون ولا البيض اون جينيرال يطمونطا مزيان، نخرجوه من الثلاجه يعني مينيموم واحد ساعتين، يكون ا تمبيراتور امبيون. في هذيك الحاله كيمونتي بزاف وكيمونتي مزيان. هانتوما كما كتشوفوا انا رانك ديالتي يعني طالعه مزيان صافي. ودابا يا غادي ندوز ديريكتومون للدريساج ديال لا طارت ولا فينيسيون. تشاو. اوكي، ودابا غادي ندوزو للمونتاج ديال لا طارت ديالنا. يعني كما كتشوفوا راه دريت لا كريب ديالتي في لابوش ادوي، ورايا غادي نختار، اختاروا نتوما الموتيف اللي بغيتو. انا غادي نختار واحد لو موتيف يعني سكون ابيل لو سان اونوري. غادي نقطعها هكا دياغونال، ندير بتيت اسي هنايا، سي بون صافي. وغادي نبداو تا السونتر كوسا. يعني لا طارت ديالها تكون بيان غارني. كما قلت في الفيديو اللي قبل، يعني نقدروا مثلا ندريسيوها بلا موغانغ، يعني اون فوا تخرج لنا من الفران نخليوها هكاك، يعني سي فاكولتاتيف لا موغانغ. ولكن لا موغانغ بطبيعه الحال مع لوغو اسيدولي ديال السيترون يعني كتعطي واحد النتيجه يعني تتكونتراستي مزيان كما كنقولوا. صافي دابا يا سون اتوندر غادي نفلونغي لا موغانغ ديالنا. غير شويه غير بالفوق. نتبعوا هذاك الموتيف، ماشي الموتيف ديالها لا شارج بدات كتسالي. مي بون هاد لي شاليمو ديال 7 8 حتى ل 10 اورو يعني سي كوم سا. صافي ما غاديش نزيد بزاف، غادي نزقها في هاد النيفو صافي. وكما كنشوفوا لا طارت ديالنا هادي هي الريزولتا فينال ديالها. يعني سي كوم سا. امبيكابل. ومن طبيعه الحال الا سعفتوني انايا امون افي الا بغيتو تكونسوميو هاد لا طارت يعني الغد ليه غادي تكون مايور، حيت لا كريم غادي تكون مثلا شربات لا بات ديالتنا، غادي تكون رطبه 100%. ولا موغانغ حتى هي غادي حيت لا موغانغ لو بلون دو فاش هو في اون فان دو كونت هو يعني يعني اكثر من 70% ديال الماء. يعني الوقيته فاش كي كوندو سي اسينتا بويس كيطلق شويه ديال الماء ديالو، وكيعطينا واحد لي ميلونج يعني اغريابل. سي بون.
ريزولتا فينال كما كتشوفوا هذا. جيسبر بان لا روسيت عجبتكم، ولا كانت يعني شي دوت ولا شي حاجه vous m'écrivez في الكومونتير. كنتمنى بان لا غوسيت تكون عجبتكم وجربوها. كما العاده لتحت كتبوا لي دي كومونتير واستفسارات اللي عندكم. يا لا بروشين غوسيت. سلام سلام. تشاو.